لاباس عليكم؟ ان شاء الله ديما تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. دابا جينا كنهضروا على هاد المسخوط الوالدين اللي خنزات المجتمع بالسخط وخنزاتو بالدراري الصغار، كتعلمهم داك السخط، كلشي تابعه المنايل ديال البنادم اللي تابعاها، وخنزات الدنيا بالسخط والعقوق وبتمارة الكحلة كاملة جامعاها، وخنزاتها بالكلام الفاسد اللي كتهضر به، وما عندها لا حشمة ولا والو، ما مربياش على الحشمة، عندها كي بحال الدنيا هانية. ودابا خنزات الوقت بهادشي وما كاين اللي يربيها، البين راه كيلبسها الحاجة مفضوحة ويجلسها حداه ويدير الفيديوهات ما مسوقش، وديما بنت راه جالسة حداه، ما عندها اللي يحكمها، لا عم ولا خال ولا اب ولا حتى شي واحد اللي يحكمها. ودابا سايبه هاد السيبه، دابا تلاقات هاد الدمدومه، دابا دارت عليه هاد المونتيف، صيفطاتو للحبس، ودابا حامله منه، ودابا كتقلب عاود صيفطو مرة اخرى للحبس، وجالسه كتبوحط عليه السلعة ديال شجرة الزقوم، وكتلقط عليه السبايب والمشاكل كاملة ديالها كتجمعها دابا عليه، وهي راها فاسدة من دوك الفاسدات الكبار، وهي باقا صغيرة وهي فاسدة. ودابا جاية كتقول له راه بردتي ليا القلب فيهم. واش بينك وبين هادوك اللي بردوا ليك القلب؟ واش شاركين معاك الفاميله؟ راه كل دارو بوحدو، كل في محالو بوحدو، كل كيهضر على شي حاجة شافها وانتي درتيها، ما قال شي حاجة اللي ما كايناش. ودابا جاية كتهضري ديك الهضرة هكذاك على الراجل، ودابا ندير ليه ونفعل ليه ونصيفطوه، هو غبر من اليوتيوب، خاف السيد حيت هو خواف. لو كان ما كان خواف كاع ما النهار الاول دير ليه ديك المونتيف، حيت هي صافي جرباتو واش خواف، وجرباتو كيتخلع من خيالو. ودابا جاية كتبوحط، وهي اللي ما خلات فين مشات وكتدير الفساد ديالها، وتجي تعاودو على الدراري الصغار والبنات، وتقول للناس اللي مجوجين هذا سيروا ديروا، لا ديروا، خصكم تكونوا كذا، وإلا درتو الورقة ديال الكرا كتخلصوا الكرا ديروها عليكم، وديروا وفعلوا، كتوريهم اش يديروا. السخط راه حطمت الرقم القياسي فيه، هذاك الشنعه اللي راه مشنوعه تما كلشي كيعرفها، عاود كلشي راه كيعرفها، ما كاين شي واحد اللي خافية عليه. ودابا كتجي داكشي تا التواصل الاجتماعي مجمعة عليها عباد الله، وهي كتقول ديك الكلام، ما كاين ام اللي تحبسها ولا تحكم فيها، ما كاين اب اللي غادي يحكمها، ما كاين راجل لقاتو شي راجل نيت اللي علاش تعول يحكمها، وهي دايرة هاد السيبه وهاد الفضيحة. انت راه بعدا خص يشكو بك الا ما رباتكش امك، الناس داروا العارضة وتقاد كلشي باش تمشي ترباي، لحقاش راك دوك الدراري كلشي راك علمتيهم، وداروا العارضة وسناوها باش تمشي تربى، وكتجي امك كت دير التنازل. ايوا انت دابا خص المجتمع اللي غادي يربيك، اللي غادي يديروا بك واحد العارضة ويصيفطوك فين تربى، لحقاش سايبه ما مربياش في الصغر، امك اللي تربيك راه ضايعة من هاد الخدمة لهادي، وباك اللي يربيك راه جالس حداك في الدار راك عارفه شنو. وانتي دابا سبتي واحد السيبه اللي ما كاينش شي واحد اللي سايبها. ودابا دوك الفعايل الكبار اللي عارفينهم غير دوك الباترونات الكبار، كتجي توريهم للناس وتجي تبدا تهضر بهم الحاجة اللي خايبة واللي ما خصهاش تقال، كتجي تقولها هي والناس كتسمع. هذيك البلاد بعدا اللي ها هي فيها راه كلشي تفضح، راه مفضوحه، راه عارفينها كيفاش دايرة. دابا هي كتبلي دوك الدراري اللي متبعينها في البلادات، كيجيو كيتبعوها حتى هما، كيسمعوا ديك الخيخ اللي كتقول، وكيسمعوا ديك الهضرة ديال المساخيط وديك الهضرة ديال دوك الكلبات اللي ضربوا بهم الزناقي، كتجي كتعاودها ليهم. كانوا فعلوا تراك وصنعوا ودرت وفعلت، وما عندها شي مشكل، ما عندها حشومه، ما عندها. شوفي ديك التصوير اللي كتصور كي حاطه يدها على كرشاشي، غير مشوهة ديال الخلا. ودابا هذا كيقول لكم موت ولدي موت ولدي، وهي دابا اللي هي هذاك بات ولدها، هي جالسة راه الحبس الى ما يمشي ليه مرة ثانية. حاجة اللي تليق بالمجتمع واللي تليق بالبلاد وسمعه طيبة، البلاد كتقدموا غير الفساد وسميتو السخط وكل شيء كتقدموه للوليدات ديال الناس كيتعلموا، وما كاين حتى شي واحد اللي كينوض يهضر، ما كاين حتى شي واحد اللي مراقبكم ويحبسكم. ديك القناة ديالكم بعدا خصها تحبس، لحقاش ما كتقدموش فيها شي حاجة اللي ترضي المجتمع وشي حاجة اللي تشرف البلاد، كديروا فيها غير الوسخ والخنز وما فيكمش الاحترام. هذاك على الاقل راه بات ولدك كيما كان الحال، راك ديتي الذنوب ديالو النهار الاول اللي دخلتي دوز عام ديال التكرفيس وخرج ومشيتي كتجوج به ودرتي غير ديك الورقة وباغا داك الولد، حتى ولد حتى حملتي بداك الولد صافي فضيتي معاه، زيتي الدوزان ديالك وجيتي. ايوا خليه في التقار، ما لاقليكش جاك ما مزيانش. وسير راه كاين القاضي اللي كيفرق، راه حتى حاجة ما مخيطه مع الحمك، كل اللي بغى يمشي بحالو راه غادي تمشي ديروا الطلاق اتفاقي، كل يمشي بحالو بلا هاد الشوهه وهاد الفضيحة اللي درتو. التريكه مشوهة وكيبقى فيكم الحال الا كيعايروكم الناس بالتريكه المشوهه، وراه داكشي كيهضروا كيشوفوا داكشي اللي كديروا، راه بالسيف كيعايروكم، كيشوفوا غير الشوهه اللي كديروا وداك الخنز اللي كتهضروا به على فمكم. لا نتوما لا انتي لا ديك الويله اللي جبتو، راك شفتو اش دايرة حتى هي، كاملين تريكه ما تسوى ما تصلح. باهم حتى هو جاب ليهم ديك العيفه د الخلا اللي خصهم كملاتو ليهم بالشوهه، حتى هذيك الطاكسي ديال الحسيمه حتى هذيك كملات ليهم الشوهه. كي انا كنسمع ليها شي خطره داكشي كنقول هادي واش ما عندها حباب اللي كيهضروا بهاد الهضرة وكيقولوا هاد الكلام الفاسد، ووالديهم كيسمعوا وحبابهم كيسمعوا هادشي. راه داكشي الا سمعتيهم كيهضروا به تقول هادو ما عندهم لا حباب لا حتى واحد، غير هما اللي عايشين بوحدهم. لحقاش داكشي راه ما يقولوش شي واحد اللي عنده فاميلته وعنده حبابة وعنده يجي يقول، وكلشي كيسمع داك الفضيحة هذيك. ودابا خنزتو هذيك الدنيا، خنزتو البلاد، وكلشي ولا يضحك علينا، كلشي ولا كيسمع لديك الشيء. راه متبعين من مصر، من كل بلاصة، من الامارات، من كل جهة راه متبعين. شوف تبارك الله امة يونس راه هكداك داك الوسخ في ديك الهضرة وديك الشي. سيروا شوفوا شي محتوى اخر نقي، راه تجلسوا تتعياو ديك القناة تتمشي ليكم، راه عياو يسلكوا معاكم الناس تاعيو. في الاخر غادي ينوضوا يتعاهدوا عليكم وتشوف داك الساعة فين غتوليو. راه هادشي ما يدوم الا صح، هما داك التخربيق راه ما غاديش يدوم. شوف أمة يونس تبارك الله اللي متابعينها من كل البلاد، حيت كدير المحتوى نقي، وما نتوما داك الوسخ راه عيا ما تجي كل نهار تكذبي على الناس، كل نهار ديري ديك الصورة ديال شي واحد زعما بريء، وهي راه. المشاكل من موراها. راه كلشي الناس كتعرف كلشي، حتى حاجة ما خافية. ودابا كتقلب على هداك السيد تدخليه للحبس مرة اخرى. ايوا راه حشومه عليك الا دخلتي للحبس، راه كيتسمى بات ولدك. سيري الا بغيتي، ما بغيتيش راه كاينه فين كاين جواج راه كاين طلاق، راه سيري طلقي وسيري عيشي ديك الحرية اللي كنتي عايشه فيها. راه داك الخنزره ما غادي يدوم، راه كيدوم غير الصح. ايوا هادشي اللي جينا نقولو خوتي، والسلام عليكم. ما تنساوناش من شي abonné وشي بصيمة، وشكرا.